قتلتيني. تدري ليش الواحد من يتألم؟ احكي لي كل التفاصيل من اول ما طلعت لحد ما راح الديمه. يقول آخ. انت ليش تحكيها بهاي الطريقة؟ ديما. انت ما تشوف نفسك زودتها؟ الموضوع من يخص ديمه ازودها. كل شيء تحت السيطرة. إذا اللي تقوله طلع صحيح، إلا خليك إياه يمشي ويتلفت ورا. قسما بالله اذا ما خليتك تندم على اللي سويته بي وبعائلتي تشوف. اعلى ما بخيلك ركبت. اعتبروها ميتة وخلفوا غيرها. إذا تكسر كلمتي شيل صدق شذا، أتبرى منك. بس سديها بوجهي اكثر من ما هي مسدوده. لا عندك حل، طلقني. عسل مسموم على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.